يحركه دافع الإيمان ويدعوه إلى الزيادة الطمع في مغفرة الرحمن. هذا الشعور يقوم على طمع في رحمة الله وحسن ظن بالله تبارك وتعالى أن يبلغه أياما مباركة ومواسم جليلة جعلها الله تبارك وتعالى سببا في رحمته ووسيلة لعفوه ومغفرته، ألا وهي أيام رمضان المباركات. فما خرج شهر رمضان على مؤمن ولا مؤمنة إلا وقلبه يتفطر حزنا على فراقه، فليس هناك أحب إلى القلوب من زمان يقرب من الله علام الغيوب، وليس هناك أيام وليالي أحب إلى المؤمن ولا أكثر فضلا ولا خيرا على المؤمن من أيام وليال تقرب إلى الله تبارك وتعالى. وقد كان لشهر رمضان حظ كبير في ذلك كله، ففيه الصيام وفيه القيام وفيه تلاوة القرآن وفيه الإحسان إلى الضعفاء وتفقد البائسين والمحتاجين والأرامل والأيتام، فيه الخيرات وفيه غفران السيئات ورفعة الدرجات، وفيه ما غاب من فضل الله ما هو أكثر من ذلك وأكثر. ففضل الله بلا حدود وليس له قيود، يعطيه من يشاء والله واسع عليم. نعيش في هذه الأيام شوقا وحنينا إلى لقاء رمضان، لعلمنا جميعا بأن الله أحب هذا الشهر فنحب هذا الشهر الذي يحبه الله، ولعلمنا جميعا بأن هذا الشهر سبب في رحمة الله وسبب في مغفرة الله، فكل مؤمن وكل مؤمنة تطمع في لقاء هذا الشهر حتى يغفر الله الذنب ويمحو الخطيئة ويتجاوز عن السيئة. اللهم آمين.